السلام خوتي خواتاتي المهمات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كيف ديما غنفتتح هذا الفيديو بالصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ويلقاكم في هذا الفيديو راشق عليكم. سمحوا لينا على الغيبه، ولكن كنت عيانه وما كنبغيش نجي لكم فيديو سلبي، كنبغي نكون انا ناشطه ونجي لكم فيديو غزال وزوين ونكون خفيفه ظريفه عندكم. داكشي علاش. وبما انني وعدتكم بوصفه للبرد وانا جربتها لنفسي هاد الفتره هذه كامله وصراحه وافقتني، وكما كتعرفوا راه كاع الناس مرادين هاد الوقت، امراض موسميه ما عندنا ما نديرو، فتره وكدوز، ما بالك حنا صحاب الحساسيه بصراحه كتنقي الصدر وكتنقي حتى المعده. وكيف ديما ما كنجيش بوصفه وحده، كنجي بجوج وصفات. داكشي علاش غتكون وصفه للاكل في الصباح غتفطروا بها، وكاينه وصفه غادا تشربوها بالليل باش نصفيو الذات ديالنا، وتقدروا من بعد ديروا اي وصفه وتشد لكم، سواء وصفه صحيه او وصفه تجميليه. تقريبا هذا الفيديو غادي يكون تكميلي للوصفه ديال كره الطاقه وحبوب اللقاح. هاد الوصفه كنستعملها حتى انا دابا عارفين البرد هكا في الصباح كيضربني البرد، كنستعملها مع حبوب اللقاح، حيت ضروري خصنا في هاد الفتره نرفعوا من المناعه ديالنا. هي كتستعملها مع حبوب اللقاح لانه واخا تزاد في الوزن ماشي انا ما عنديش مشكل تزاد في الوزن، انا كنستعملها كيما غنعطيها لكم. انا ما عنديش مشكل تزاد انا خاصني نقص في الوزن. المهم ان نكون بصحه جيده، المهم انني نكون هكا ما تنعياش ما تنحسش بالارهاق، اما الوزن انا ما عنديش مشكل. وبما ان اليوم فقنا ناشطين وعندنا واحد الطاقه ايجابيه اليوم، كما قلت لكم ما كنبغيوش نجيو حنايا نقدموا لكم فيديو حنا ما مرض ولا ماشي هما هادو، داكشي علاش تعطلنا عليكم شويه في هذا الفيديو. كنبغيو نجيكم بطاقه ايجابيه، كنبغي نجيكم كل حاجه زوينه، نكون خفيفه عندكم، تحبونا نكونوا خفاف عندكم. داكشي علاش كنا نصوروا لكم هذا الفيديو، وكنتمنى الفيديو ينال اعجابكم والوصفات تنال اعجابكم. ونرجعوا للوصفه، كنتمنوا انكم تجربوها لانها كتستحق التجربه، سيرتو دابا البرد. هذه هي وقيتها، انا كنحرص بان الوصفه تكون في هذاك الوقت باش تستعملوها هذيك الساعه وتعطي النتائج ديالها. وهذا الفيديو تقريبا غادي يكون تكميلي لفيديو كره الطاقه وحبوب اللقاح، لان ملي غادي تستعملوا هذه الوصفه غادي تصفى لكم الذات من البرد، وتقدروا تستعملوا اي وصفات سواء صحيه او تجميليه وغادي تعطي النتائج ديالها. وهذا الشيء اللي بغينا نوصلوا ليه، هادشي اللي بغينا حنا نستافدوا، وحتى نتوما تستافدوا وكلشي يستافد. خليكم مع الفيديو ما تمشيو فين، وكنتمنى فعلا هذا الفيديو غادي يعجبكم. الوصفه مذكوره في القرآن الكريم، من هنا غيبان لنا الفوائد العظيمه ديالها، اللي منها تقويه عضلات القلب، منح الجسم طاقه وحيويه، حل مشاكل القولون العصبي، وتقويه الذاكره. وكذلك من الفوائد المهمه والعظيمه لهذه الوصفه حل مشاكل الصدر، الربو والحساسيه والسعال والبرد اللي كيكون معشش لينا في الصدر وفي المعده. ومن مكونات الوصفه الثوم، والدور ديالو ملين للمجاري التنفسيه، ودور الحبه السوداء تقليل من الاحتقان والتهاب الشهب. اما فليو منشفه للجيوب الانفيه ومدفئ للصدر. اول حاجه غنبداو بها هي نغسلوا الشريحه مزيان من الغبره ومن الحشرات ومن الاوساخ اللي كتكون فيها. من بعد نخليوها تنشف لينا مزيان من الماء. في هذا الاثناء نقيو الثومه
غناخدو كل حبه ديال الشريحه وغنفتحوها من الداخل. كما كتعرفوا الشريحه او التمر كيكون فيها بعض المرات الحشرات لداخل، وكاين اللي كيفضل يدير فص ديال الثوم وسط كل شريحه. هاد الوصفه كانوا كيستعملوها الناس من بكري وكل والطريقه ديالو. غناخدو الشريحه والثومه ونديروها في الكسكاس باش نفوروها. كاينين الناس اللي كيديروها في الماء، انا كتجيني بان الفائده ديالها كلها غتمشي في الماء، اللهم نفوروها احسن. ما كتاخدش الوقت بزاف باش تفور، غير شي 15 دقيقه. نتاكدوا بان الشريحه طابت لينا مزيان باش تجينا سهله لا بغينا نمعسوها ولا بغينا نطحنوها. ودابا غادا ناخدو غير نصف كاس ديال زيت الزيتون باش نطحنوها. وكيما شفتوا في الفيديو خلطناها مع حبة البركة او السانوج، وعاد غنضيفوا زيت الزيتون. وزيت الزيتون خاصو يغطي لينا الخليط. وهاد المرحله مهمه، خاصنا نمسحوا القرعه ديالنا مزيان باش ما تصوفش لينا. ودابا ملي وصلنا لهاد المرحله عاد نقول لكم شحال استعملت ديال الشريحه. استعملت نصف كيلو. علاش؟ حيت هاد الوصفه ما كدارش في الثلاجه. حنا بغينا ناخدو معلقه في الصباح باش تسخن لينا صدرنا، داكشي علاش ما غاداش نديروها في الثلاجه. وهذيك نصف كيلو هي اللي غادي يكفينا باش ما تصوفش لينا هاد الوصفه. ومن يتكمل نعاودو وحده اخرى. ولا بد زيت الزيتون يكون لينا من فوق الخليط، ونوضعوا عشبه الفليو من الفوق باش يطلق لينا في زيت الزيتون. نسدوا القرعه ديالنا ونوضعوها في مكان دافئ لمده 3 ايام، ومن بعد نبداو نفطروا كل صباح بمعلقه من هاد الوصفه. ودابا وجدنا الوصفه اللي غادا ناخذوا منها معلقه كل صباح، وغندوزو دابا المشروب الساخن اللي غادا نشربوه بالليل قبل ما ننعسو. وبهذه الطريقه غنكونوا حاربنا بروده الجسم كل انواعها.
اول حاجه غنبداو بها هي ملعقه ديال حب رشاد، غنديروه مع ماء دافي. عندنا ملعقة صغيرة من الكركم، عندنا عود ديال القرفة، عندنا باديانة أو نجمة الأرض، عندنا قليل من حبات الهيل، وعندنا قليل من زعفران شعرة. غنضيف هاد المكونات لكأس كبير من الحليب. غنوضعه فوق النار حتى يغلى لينا الحليب. من بعد ما غلى لينا الحليب غادا نصفيو كما كتشوفوا. وجدنا المشروب ديالنا الساخن، ودابا غادا نضيفوا ليه ملعقه من العسل الحر. خوتي شاركنا معكم جوج الوصفات. الوصفه الاولى ديال البرد والحساسيه، الناس اللي كيعانيو من الحساسيه كيكونوا الصراحه محنين في هذه الوقيته، الله يجيب لهم الشفاء، الله يشافيهم ويعافيهم. والناس اللي كيعانوا من هاد المنزله ديال هاد الوقيته، راه هاد جوج وصفات والله العظيم الا مفيدين بزاف. انا شخصيا فادوني بصراحه، ما بقيتش كنحس بديك الخلقه كما كنت. هاد الوصفه الاولى ديال الشريحه والثومه كتخاد معلقه في الصباح، وفي العشيه قبل ما نعسو غادا ناخذوا هذا المشروب الساخن. راه شفتوا المكونات ديالهم كلها مفيده وكلها سخونه للذات، وغادا تنفعكم وغتنفع الناس كما قلت في الاول ديال الفيديو. الناس اللي باغيين يبداو الوصفات ديال الغولد ولا يبداو وصفات الجميليه غادا يتنفعهم، بانهم الذات ديالهم ما غتبقاش بارده. وباقي ان شاء الله غندير معكم وصفه لبروده الرحم، البرد اللي كيكون في الرحم ان شاء الله. مشروب ساخن ومفيد للجسم، حتى هو حتى تبغي تدخلي لفراشك، حتى تبغي تنعسي وتاخدي هذا المشروب وتنعسي، اكيد ان شاء الله الغد لي غتصبحي بخير. وبالخصوص الا تبعتي 3 ايام متابعه، ومن بعد غتبعي مره جوج مرات في السيمانه. المهم ضروري ديك مره في السيمانه، وغادي تحسي بان فعلا ما بقاش داك البرد وما بقاش صدرك مزير عليك. وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنىكم نلقاوكم المره الجايه في احسن الاحوال. خليتكم في رعايه الرحمن، وما تنساوناش من الدعم، الكومنتير، لايك، تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم. خليتكم في رعايه الرحمن. مع السلامه.